رمضانكم مبارك. دونك بعد ما شفنا لي بارتي A B C دونك غنشوفو دابا لا بارتي D. دونك شنو كاين في هاد لا بارتي D؟ فيها لي كومبوزونط هيدروليك كيما شفنا في لا بارتي بنوماتيك سي براتيكمون لا ميم شوز، ولكن هنا غادي ندخلو شويه ان بوتي بو دون لو ديتاي اون سي كونسيرن لي بومب اي موتور بالنسبه للهيدروليك. داكور. دونك كنبداو بون بومب اون موتور. داكور. دونك لا بومب شنو هما لي غروندور اللي كيكونوا في اون بومب ولا موتور؟ لي غروندور يعني لي ديفينيسيون لي غروندور اللي كيكونوا فيه. دونك ملي كنهضروا على اون بومب ولا كنهضروا على ان موتور هيدروليك اوتوماتيكمون كيكون عندنا حاجه كنسميوها لا سيلندري. لا سيلندري. داكور. لا سيلندري. لا سيلندري هي لا quantité d'huile qu'il peut refouler soit le moteur soit la pompe pendant un tour. يعني لو فوليوم اللي غادي تعطينا لا بومب ولا لو موتور في دوره وحده ديال لاغبر ان سول تور. دونك في ان سيكل كنسميوه ان سيكل. دونك في لا ديفينيسيون سي لا كونتيتي دويل انجوندري ولا اسبيري ولا ريفولي pendant un cycle, يعني دوره وحده ان تور، et elle s'exprime en volume sur cycle comme exemple centimètre cube par tour. Donc l'unité ديالها centimètre cube par tour. chaque pompe ولا chaque moteur عنده واحد لو فوليوم لداخل ديالو، ملي في دوره وحده كيعطيك هذاك لو فوليوم، في chaque tour كيعطيك combien de centimètre cube. يعني هذوك لي فيد اللي كتعمر الزيت وفي دوره وحده كيعطيهم على سورتي. دونك هذاك هو لو دونك لو فوليوم ديال لا بومب مقسوم على nombre de tours. Donc c'est le centimètre cube par tour. عندنا en général جوج ديال لي سيلندري. داكور. كاين سيلندري جيومتريك ولا تيوريك. يعني en réalité كنلقاو مثلا اون بومب عندها ان فوليوم فيد لداخل اللي كيعمر بالزيت وكترفوليه على سورتي. هذا هو لو فوليوم سيلندريك. يعني كتحسب ديريكتومون شحال الفوليوم ديالها هو اللي كتعطيك في شاك تور. ولكن لا سيلندري ريال عندنا ان اوتر بارامتر هي لا سيلندري ريال. لا سيلندري ريال واش اوتوماتيكمون في شاك تور ديال لا بومب كتعطينا اكزاكتومون هذاك الديبي، كتعطينا هذاك الفوليوم. واش هذاك الفوليوم كله اللي خاوي لداخل كتعمرو الزيت وملي كدير الدوره ديال لا بومب كتعطيه كله على برا، ولا كيبقى شي حاجه؟ فوالا. كيكونوا دي بيرت كيكونوا دي فويت انترن. يعني حيت هذوك كيكونوا كنسميوهم دي فويت انترن باسكو لا بومب شاك تور كاين اون كونتيتي ديال الزيت اللي كتخرج كامله، داك لو فوليوم كيخرج، وواحد اون بوتيت كونتيتي كترجع اون اغيير غراس ا لي فويت اللي كاينين كنسميوهم لي فويت انترن. دونك اون رياليتي لا سيلندري لو فوليوم اللي كتعطينا لا بومب في دوره واحده هي قل من لو فوليوم جيومتريك ديالها. دونك لا سيلندري ريال قل من لا سيلندري جيومتريك vu qu'il y a des fuites اللي ما كيخرجوش، لي فويت اللي كيرجعوا اللور في شاك سورتي في شاك تور ديال لا بومب. دونك هنا ملي عندنا لا سيلندري ريال لا سيلندري اللي كتعطينا حقيقه لا بومب في الدوره هي قل من الفوليوم اللي كاين لداخل. دونك هنا اوتوماتيكمون غادي نهضروا على واحد لا نوسيون ديال الروندمون، يعني لو روندمون. دونك غيكون عندنا اون رياليتي جوج ديال لي روندمون. هنا كنهضروا بين لا سيلندري ريال ولا سيلندري جيومتريك كاين واحد لو روندمون كنسميوه لو روندمون volumétrique. Il caractérise les fuites internes de ses composantes et dépend évidemment de mêmes paramètres que la cylindrée réelle. Donc la cylindrée réelle قل من la cylindrée géométrique. Donc كيكون عندنا le rendement volumétrique. Donc la cylindrée réelle كتساوي le rendement volumétrique مضروبة في la cylindrée géométrique. وهذا le rendement toujours كما كتعرفوا le rendement toujours il est inférieur strictement à 1 قل من 1. داكور. وكان عندنا ان اوتر روندمون اللي كنسميوه لو روندمون ميكانيك. فوالا لو روندمون ميكانيك هذا سي ان روندمون اللي كنهضروا عليه. دونك كونط اون بارل دان روندمون ميكانيك دونك كنعنيو به تو سكي فروتمون، يعني تو سكي فروتمون اي لي بيرت دو شارج انترن. فوالا.
دونك ملي عندنا هاد لي دو بارامتر، عندنا روندمون فوليوميتريك ديال البروبليم ديال الفويت انترن، عندنا لو روندمون ديال ميكانيك اللي ديو او فروتمون اي لي بيرت دو شارج. دونك كيكون عندنا واحد لو روندمون جلوبال كنسميوه ان روندمون جلوبال. لو روندمون جلوبال كيساوي لو روندمون فوليوميتريك فوا لو روندمون ميكانيك. داكور. دونك العلاقه بين دونك هنا قلت لكم العلاقه الاولى اللي كاينه هي هذه. دونك بور اون بومب لا سيلندري ريال كتساوي لا سيلندري فوليوميتريك فوا لو روندمون فوليوميتريك، لا سيلندري جيوميتريك فوا لو روندمون فوليوميتريك. سي ناتوريل باينه. داكور. حيت عندي واحد لا بومب عندها ان فيد جيوميتريك لداخل، ملي كدير اون تور ما كتعطينيش كلها هذاك الفوليوم اللي كاين لداخل، كيكون دي فويت انترن. دونك لا سيلندري الحقيقيه اللي كتعطيني كتساوي لو سيلندري جيوميتريك مضروبه في واحد الروندمون فوليوميتريك. داكور. تري بيان. La même chose pour un moteur, c'est la même chose pour un moteur. غير هنا la différence بين une pompe ou un moteur. La pompe شنو هي le rôle ديالها il fournit donc la pompe. Voilà, la pompe réelle fournit moins d'huile par tour que la pompe parfaite. D'accord. هنا يعني les cylindrées réelles كتساوي la cylindrée volumétrique fois le rendement volumétrique. D'accord. علاش؟ حيت لا بومب شنو هي؟ حيت لا بومب تري بيان. دونك عندنا هنايا دونك بور لا بومب عندنا لا سيلندري ريال كتساوي لا سيلندري جيوميتريك فوا لو روندمون فوليوميتريك. علاش؟ باسكو لا بومب كتروفولي، لا بومب الغفول يعني كتخرج لنا لا بريسيون. باغ كونطخ بالنسبه لو موتور الى ابسورب، يعني لو موتور كيجبد الزيت ماشي كيروفوليه، الى سبير ماشي الى غفول. داكور. دونك داكشي علاش غتلقاو هنا عنده بالنسبه للموتور لا سيلندري ريال كتساوي لا سيلندري جيوميتريك مقسومه على لو روندمون فوليوميتريك. داكور. علاش؟ حيت لو موتور هيدروليك. داكور. منين كيجيب الزيت هو ما كيكريناش هو لا بريسيون، كتجيه لا بريسيون من اون بومب. ديما الموتور هيدروليك كيكون مورا لا بومب هي اللي كتعطيه الزيت. ملي كتعطيه لا بومب الزيت كتعطيه واحد الفوليوم كبير، هذاك الفوليوم كبير كيخرج واحد شويه الفوليوم كيخرج كيمشي للروتور، يعني كيخرج في لا سورتي ديال لو موتور، وكاين واحد الفوليوم اخر اللي كيخرج في واحد لا زون اللي كنسميوه الدريناج. دونك هذاك الفوليوم لي ريال، هذاك الفوليوم دونك لا سيلندري ريال ديال لو موتور كبر من لا سيلندري جيوميتريك، حيت عنده واحد لا سيلندري واحد الفوليوم صغير، ولكن كاين واحد لا زون اللي كيمشي فيها الدريناج. دونك لو فوليوم ريال كبر من لو فوليوم من لو فوليوم جيوميتريك اللي كاين فيه بارتور. دونك ديكو كتلقاو لا سيلندري ريال كتساوي لا سيلندري جيوميتريك مقسومه على لو روندمون فوليوميتريك. دونك هنا لا سيلندري ريال كبر، يعني لو فوليوم اللي كيعطينا الموتور اللي كيخرج، يعني الزيت اللي كيخرج الموتور في لا سورتي ديالو كبر من داكشي اللي عنده في الفوليوم. علاش؟ حيت كاين واحد لوغوفيس كنسميوه لوغوفيس دو دريناج، واحد الزيت كتمشي لواحد الجهه، واحد الزيت كتمشي لنوتر كوتي دو او فويت اللي كنسميوهم لي فويت دو دريناج. داكور. اون فا لي ديتايي. هاد بالنسبه لي موتور غادي تلقاو في لي سيركوي هيدروليك، اون فا فوار هاد لوغوفيس ديال الدريناج. داكور. دونك هنايا دونك وصلنا لو ديبي. دونك ملي عندي اون بومب كتعطيني في شاك تور عندها اون سيلندري، يعني سنتيمتر كوب باغ تور، كتعطيني مثلا 50 سنتيمتر كوب باغ تور. تري بيان. شحال الديبي اللي كتعطيني؟ يعني الديبي هو داك الفوليوم اللي كتعطيني في كل دوره مضروبه في عدد الدورات، نومبر دو تور. دونك لو ديبي فوليوميتريك كيساوي ان فوا لا سيلندري ريال. دونك ان شنو هو؟ ان هو لا فريكونس دو روتاسيون دو لاربر، هي لو نومبر دو روتاسيون، هي لو نومبر دو تور بار مينوت اللي كدير لا بومب مضروبه في لا سيلندري ريال. عندي شاك تور كتعطيني ان فوليوم، غنضربو في عدد الدورات باش يعطيني الفوليوم توتال، فوليوم لو ديبي
توتال اللي كتعطيني لا بومب. وغادي يكون عندي هنايا لو فوليوم دونك غادي يكون عندي غيكون اون اون يونيتي دو سيكل. داكور تري بيان. ايوا فوالا دونك هنا